ملوخية بالتقلية، طاجن بامية مع رز بالشعرية، كلها أكلات بيتي 100%. لكن بنفس ناصر البرنس هتحس بفرق في طعم الأكلات الشرقية. يلا يا باشا، اتفضل يا حاج، اتفضل يا حاج. يلا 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 يا ملوخية متقلية. شهرته البرنس وبدايته في الشارع على العربية، بإيده يعمل أجدعها طواجن شرقية ومفيش مانع يدلع الملوخية. يخلص وبميكروفونه يناديك وتسمعه من بداية الطريق. ما هو أكل العيش يحب الخفية. انا جبت باترينا وقعدت اشتغل في الكبده، واحده اتعلمت اعمل الرز، اتعلمت اعمل حاجه. وهو في الاخر نفس يعني طلع لوالدتنا بس. كانت هي بتعمل لي زمان المسقعه وبتنزل لي البطاطس مهروسه وبتاع، ساعدتني يعني. وما اتجوزت يعني محمد عندي في البيت زي الفل، نفسها حلو كل حاجه. كنت انا بساعدها، بشاركها في الاكل معاها، اخش برضه اساعدها في حاجه، اقف معاها لغايه ما دلوقتي بقت 10 على 10. انا بخش اطبخ الحاجه دي بايدي في المطبخ. انا بخش البس شورت واخش المطبخ واعيش، ماليش في الفروع. اي حد يقول لك افتح فرع تاني ما اعرفش. ولانه شايف ان اكله حكايه وخياله وموضوع، ما بقاش واثق في اكل غيره وبيعتبر نفسه ماما البرنس. ورقه اللحمه عندي قنبله، عندي الكوارع خيال، عندي لحمه جريل موضوع. زمان كان يقول لك الاكل بتاع ماما، الاكل بتاع بيت. انا خلاص الموضوع خلاص، انا مات بتاعي. دلوقتي بقى في شك في ماما اللي انا بشك فيها في الاكل بتاعها، عشان بتروح الجزار بيضحك عليها. فهو كله بيجي ياكل هنا بقى، يقول لك اروح لماما البرنس. والبرنس عشان طباخ بريمو خلى اغلب الستات من اكله يغيروا. يعني مهما عملنا اكل في البيت بصراحه الاكل هنا طعم تاني، فانا مصره ان انا بعد ما اخلص لازم ادخل جوه انقض عليه اعرف ازاي بيعمل الاكل ده، بس الخلطه بتاعته هي ايه. كل جميع الستات اللي في مصر بيجي ياكلوا عندي وبيتبسطوا من الاكل، وفي حته الغيره شويه، فبيقعدوا يسالوني كل شويه انت بتعمل ملوخيه ازاي يا ناصر، وبيقعدوا يسيبوا الاكل ويسيبوا جوازهم عشان يسالوا الاكل بيتعمل ازاي، فبديهم الطريقه وبيرجعوا تاني يقولوا لي بس برضه ما طلعش زي طعمك يا ناصر. في رمضان وقبل الفطار بيجي ساعتين تلاقي الناس ليه جايين، لعيبه فنانين وناس عاديين، كلهم واخدين على البرنس وقعدته واكله من سنين، وصورهم معاه في كل حته شمال ويمين. كله بيجي عشان الكبده البلدي، وبيجي عشان الحاجه النظيفه، ومستويات الفنانين وممثلين ولاعيبه وكل ده، بالصلاه على النبي بيجي لي. وعشان اللقمه حلوه، حته الكبده البلدي، شويه الفته والكوارع، بيجي رم عظمه، يجي يحيى الفخراني بيديني الو، معالي زاد يديني الو، كله بالظبط بالصلاه على النبي يعني. دي كبده بلدي يا عم الحاج. مفيش اي ست بيت تقدر تعمل الاكل اللي ناصر بيعمله بصراحه خالص. انا مش عارف، هو اكيد ليه طريقه معينه كده بيعمل بيها الاكل طبعا غريبه، فمحدش عارفها لحد دلوقتي. دي كانت ايام بقى ستي وامي والكلام ده، الناس الجديد ده مش موجود دلوقتي، ما عارفش يعمل الكلام ده. القعدة بلدي والطعم بلدي، ملوخية بامية سجق كبدة، كلها أكلات تقدر تتقنها أي ست بيت شاطرة، لكن يفضل النفس هو سر خلطته اللي خلاه فعلا برنس في أكلته. لميس سلامة، برنامج مصر الجديدة مع معتز الدمرداش.